مجاني. شكو جايب نفسك اطلبيه هسه، استغلي فرصة هذا العرض لين ما اتوقع يتكرر مرة ثانية. سوينا لكم التوصيل مجاني حتى تقدرين تشتري كل شيء يعجبك ويناسبك. اليوم وفرنا لكم هذا اليلك يكون بهالجمال، قطعه كلش راقية وحلوه. اصلا هالسنة موديل اليلك كلش صاير ترند، يتوفر بهاي الالوان الحلوة، تقدرين تختارين اللون اللي يعجبك واللي يناسبك واللي تحتاجيه. سعر اليلك يكون 42 ونص فقط، ويوفر بيه عده قياسات. بس اكيد مو بس هذا الموديل، تعالوا وياي خلي اوديكم على مكان كلش راح تعجبكم من الموديلات الحلوة واللطيفه اللي وفرنا لكم اياها. تعالوا شوفوا لي جمال هذا ال section يكون بهالشكل، باع لي جمال هالقطعه تكون بهالجمال، quality بداعه، توفر بالجوزي وبالاسود وبموديل ثاني هذا بالوان هواية. والتنوره مالت الجلد اللي الكل حبها وفرنا لكم اياها، كلش حلوة ولطيفة، سعرها يكون 24,750 فقط، توفرت بهذا اللون. وعندنا تكون بهالشكل، الشوكة مالتها تكون امامية. كيفكم بنات؟ بس هاي كل ما تقدرون تلبسون تروحون بيها للجامعة لو مكان، لا بس بالحفلات شيء. فاذا حبيتيها تلبسيها بحفلة او شيء، عندك مناسبة مال بنات، قعدة بنات، اخذيها حلوة. توفر لهم عندنا هذا الموديل يكون بهالشكل، وهواي موديلات ثانية حلوة ومختلفة تجنن بنات. يعني هالسنة الموسم يكسر الدنيا، فلازم تجون تلحقون على البضاعة. واصلا لا اليوم لا تجون، اليوم خليكم بالبيت ولا تنسون التوصيل مجاني.